بسم الله الرحمن الرحيم. بنكمل محاضرات إلكا 1 و 2 لطالبات الانتساب السنة التحضيرية، وبنشوف بقية منهج الكتاب الأصفر البري انترميديت، وبنبدأ من يونت 11 وبنشوف من آخر الكتاب الجرامر ريفرنس حق يونت 11. أول شيء هنتكلم عنه هو الباسيف. الباسيف يا بنات هو المبني للمجهول، وعلشان أحول الجملة من المبني للمعلوم للمبني للمجهول عندي فورم مهم جدا لازم أعرفه. الفورم أهميتها في إنها بتعتمد اعتماد كبير جدا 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 على verb to be. verb to be لو أنا لازم أفتكر كويس قوي إنه passive بيعتمد على verb to be، اعتماده الأول والأخير على verb to be، وبعدين الverb فيه past participle form اللي هو بيتحط اللي هو التصريف الثالث للفعل. غالبية الأفعال بنزود لها ed، اللهم إلا المجموعة irregular verbs اللي موجودين في صفحة 143 في الكتاب، هتلاقوا العمود الثالث للirregular verbs. طيب إيه هو الverb to be؟ ناخد بالنا إن تصريف verb to be بيتصرف على حسب الزمن بتاع الجملة. يعني أنا لو جملتي في present simple هستخدم verb to be إما am يا إما is يا إما are. لو الجملة عندي في past tense past simple tense يبقى هستخدم was أو were. لو الجملة عندي في present perfect tense يبقى هاخد has أو have been. لو الجملة عندي في future tense يبقى أنا هستخدم will be. هو ده تصريف verb to be. يبقى أنا كده عرفت تصريف verb to be على حسب على حسب زمن الجملة. أنا قبل ما أشرح الكلام اللي موجود في الكتاب هنا بس حابة أدي كام مثال علشان نعرف يعني يتشرح بيهم أحسن من اللي موجود في الكتاب. طيب هدي مثالين. المثال الأول هكتب الجملة active، هكتب الجملة في صيغتها الأكتف. الصيغة الأكتف اللي هي إيه اللي أنا أقصد بيها؟ صيغة المبني للمعلوم. هنقول إنه Germany make BMW cars. دي جملة عادية جدا، أهم حاجة إن أنا أعرف الزمن بتاع. دلوقتي هبص على الجملة دي. الجملة العادية يا بنات بتبدأ بإيه؟ بتبدأ بالفاعل Germany. Germany هي السبجكت بتاعتي، هي السبجكت بتاعتي، وبعدين فيها الفيرب اللي هو make، وبعدين فيها الأوبجكت اللي هو BMW cars. الجملة العادية، الجملة الأكتف، الجملة المبنية للمعلوم بتبدأ بالفاعل. عكسها بيكون الجملة المبنية للمجهول أو الباسيف سنتنس. فكرة الباسيف سنتنس إنه أنا ليه بستعمل الباسيف؟ لأنه أنا بيهمني الأوبجكت ببدأ بيه الجملة، لأن هو ده التركيز بتاعي أو اهتمامي في الكلام. لما باجي أتكلم بتكلم عن الباسيف، بتكلم عن الأوبجكت، هو ده اللي يهمني في جملة الباسيف. فمثلا أنا الجملة ديت عايزة أعملها باسيف، أول حاجة هعملها هجيب الأوبجكت وأحطه أول الجملة من قدام، هيكون هو بداية الجملة عندي اللي هو BMW cars. تاني حاجة علشان ابتدي اكمل واصرف جملتي واحط الفعل، انا دلوقتي حطيت الاوبجكت مكان السبجكت لان ده هو اهتمامي، وده جملة الباسيف بتبدأ بيه، بتبدأ بالاوبجكت. تاني حاجة عايزة اعملها هنا ان انا احدد زمن الجملة. همسك الفيرب اللي عندي ده اللي هو فيرب make وابتدي اطلع منه شيئين، اطلع منه حاجتين. فيرب make ده هطلع منه اول حاجة الزمن بتاعه. هو الزمن make ده محطوط في أي زمن؟ محطوط في present simple، محطوط في present simple. make في زمن present simple. طيب الحاجة التانية اللي هطلعها منه هو past participle form بتاعته. نطلع من make past participle form هنلاقيه في المجموعة irregular اللي موجودة في صفحة 143 في الكتاب. هيطلع past participle form بتاعه made. طيب أنا ليه عملت كده؟ لأنه الباسيف بيعتمد عندي في الأول إن أنا بحط verb to be. طب إحنا قلنا هنحط verb to be على أي أساس؟ هنحط verb to be على أساس زمن الجملة الأصلي اللي إحنا طلعناه منين. زمن الجملة طلعناه من الفعل اللي موجود فيها. فverb make هو في present simple، بالتالي أنا علشان أحط verb to be هحطه في present simple المجموعة الأولانية am أو is أو are. طيب تعالوا نشوف BMW cars هتاخد am ولا is ولا are؟ هتاخد are. كده عرفت أنا جبت are منين؟ جبتها من verb to be. طب وصرفت verb to be على أي أساس؟ ليه ما حطيتهاش في الباست مثلا؟ ليه ما حطيتهاش في البريزنت بيرفكت؟ لأن أنا عرفت من الفيرب اللي موجود في الجملة الأكتف، الجملة الأصلية اللي عندي، إنه verb make محطوط فيه البريزنت simple، فبالتالي هصرف verb to be على نفس الزمن. تاني حاجة مطلوبة مني عشان أعمل passive إن أنا أحط الباست participle form. الفعل كان عندي make، هحط الباست participle form بتاعته اللي هي هتكون made
BMW cars are made in Germany. خلصت جملتي. يبقى أنا كده هنا عملت بمنتهى البساطة جملة من active حولتها لpassive. بدل ما كان تركيزي على الفاعل بقى تركيزي على المفعول، فبدأت به الجملة. طيب الفعل هحط الفعل ازاي؟ الباسيف ان انا احط ال verb to be وبعدين احط past participle form. طيب الكلام ده هجيبه منين؟ من الفعل الوحيد اللي واقف هنا عندي فوق. الفعل اللي عندي هنا فوق ال present simple verb make ماله في حالة ال present simple. طيب وبعدين هطلع من الفيرب ده نفسه حاجتين، هطلع منه التنس بتاعه اللي هو ال present simple، وهطلع الحاجة التانية ال past participle form بتاعته اللي هي ايه؟ اللي هي made. وبعدين ابتدي اخد القاعدة دي واطبقها هنا في الجملة. طيب هاخد ال present simple وهجيب verb to be واحطه هنا في الجملة على حسب الضمير المفعول اللي عندي اللي بقى هنا فاعل. فبي ام دبليو كارز مش هتاخد am ولا هتاخد is، امال هتاخد ايه؟ هتاخد are. وبعدين حطيت ال past participle form من الفعل اللي هي made وكملت جملتي عادي. طيب دي المجموعة الأولى ودي أول جملة. نعمل جملة كمان. جملة كمان وهنشوف بنقول ايه. Shakespeare wrote هاملت. هاملت مسرحية من مسرحيات شكسبير. مطلوب مني اني في الجملة دي ابدأ بالاوبجكت بتاعي لان هو ده اهتمامي في الجملة عشان اعملها باسيف. اول شيء هعمله ان انا هشوف الاوبجكت فين اللي هو هاملت وهبدأ بيه جملتي هاملت. تاني حاجة هعملها ان انا هشوف تاني حاجة هشوفها ان انا هشوف verb wrote ده هبتدي اطلع منه شيئين. الشيء الاول هو التنس او الزمن بتاعه، والشيء الثاني هو الباست participle form بتاعته. طب بالنسبه للتنس بتاع wrote التنس بتاع wrote هو past simple. طيب الباست participle form بتاعت wrote هتكون ايه؟ past participle form هتكون written. كده انا جهزت المعطيات علشان ابتدي اجاوب على جملتي اللي موجوده تحت ديت واخليها في الباسيف. هاملت هناخد في الباست تنس هجيب verb to be في الباست تنس اللي هو ايه؟ يا اما was يا اما were. طيب هاملت مفرد فبالتالي هاخد معاها was. هاملت was. احط الفعل بقى اللي في الباست participle form اللي عندي اللي هو كان wrote هنا، لكن انا جبت الباست participle form اللي هنا اهي written، هبتدي احطها هنا was written واكمل جملتي by Shakespeare. وكده تبقى أنا عملت من جملة active، من جملة مبنية للمعلوم لجملة مبنية للمجهول أو للباسيف بمنتهى البساطة. عرفنا الطريقة إزاي. طيب ده بالنسبة لتحويل الجملة من الactive للباسيف. طيب إيه رأيكم نجرب جملة من الباسيف للactive؟ من الباسيف للactive نشوف جملة كده عندنا ونقول إنه Diet Cola has been produced since the 1990s. دي الجملة اللي عندي. مطلوب مني إني أعملها جملة active. الجملة دي passive. Diet Cola has been produced since the 1990s. Diet Cola بتنتج من التسعينات. طيب أنا هبدأ الجملة بكوكا كولا كومباني. كوكا كولا كومباني شركة كوكا كولا هي عندي دلوقتي الفاعل. مطلوب مني إني أكمل الجملة دي. مطلوب مني إني أكمل الجملة دي وأحولها للأكتيف فورم. أغير بقى الحكاية اللي إحنا حاطينها فوق دي. طيب هنعمل إيه؟ هنمسك الفيرب اللي موجود عندي هنا has been produced وهنبتدي نطلع منه حاجتين. بما إن الجملة دي أصلا عندي passive، أول شيء هطلع منها التنس. التنس هنا عندي إيه؟ has been والpast participle form. يبقى أنا هنا عرفت إن التنس عندي إيه؟ التنس عندي هنا ال present perfect. التنس هنا هو ال present perfect. تاني حاجة هطلعها هو صيغة الفعل الأصلية اللي أنا هرجعه عليها.
هرجع الفيرب ده لاصله. خدوا بالكم هنا مش هطلع الباست participle form لان هي موجوده عندي produced. طب ما هطلعها ايه؟ هطلع الصيغه الاصليه من الفعل اللي هي produce. produce هحطها produce. طيب مطلوب مننا ان احنا نكمل الجمله. كوكا كولا كومباني، وهنا هحط الفعل عادي في زمن ال present perfect اللي هو produce. verb produce عشان احطه في ال present perfect هعمل ايه؟ بمنتهى البساطه هحط has او have زائد الverb في ال past participle form. طب كوكا كولا كومباني تاخد has ولا have؟ تاخد has. كوكا كولا كومباني has، ونكمل نحط produce في produce past participle form بتاعته بس بمنتهى البساطة بضيف دي has produced diet cola since the 1990s. وكده عملت جملة active من جملة passive. بس كده، ده هي كل الفكرة بتاعته، انك تعرفي verb to be وتعرفي الزمن بتاع الجملة ايه هو، لانه على حسب زمن الجملة بتقدري تعرفي التنس اللي هتحطي فيه verb to be، وبتقدري تطلعي كمان الفعل الأصلي من الجملة وتطلعي ال past participle form بتاعته. تعالوا نشوف الكتاب بيقول ايه. ال present ده شكل ال present في ال positive وفي ال negative. لو أنا حابة أعمل لو الجمل دي كلها عندي في ال passive. English is spoken all over the world. Renault cars are made in France. My children aren't helped with their homework. Coffee isn't grown in England. الفكرة كلها إن أنا بستخدم am أو is أو are، وفي النيجاتيف aren't أو isn't، وبحط معاهم ال past participle form من الفعل. في ال question where is rice grown برضه نفس فكرة ال question، إن أنا بحط إيه الفعل الأول، الفعل المساعد عندي اللي هو هيكون am أو is أو are هو اللي بحطه قبل ايه المفعول به اللي اللي هيبقى فاعل. where is rice grown are cars made in your country. هنا بحط الverb الأول وبعدين بحط الفاعل وبعدين بحط الفعل اللي عندي في ال past participle form بتاعته. وبنمشي على نفس القاعدة مع ال past ومع ال present perfect ومع ال future. أهم شيء إن احنا نعرف إنه بنحط verb to be ووراه ال past participle form بتاعة الفعل. نفس الحكاية في will، أخدنا بالنا إنه البوزيتيف والنيجاتيف نفس الفكرة. بنحط will be وبعدين بنحط ال past participle form of the verb وهكذا. طيب نشوف ال rules for tense usage in the passive. مالها نفس القواعد اللي بستخدمها في ال active sentence هي اللي بستخدمها في ال passive sentence. يعني أنا بستخدم ال present simple to express habit زي ما أنا بستخدم ال present simple في كل الجمل العادية، الجمل الأكتف، الجمل المبنية للمعلوم، كمان بستخدمها مع ال passive نفس الفكرة. وال past بنعبر بيه عن شيء حصل في الماضي وانتهى، وال present perfect بنستخدمه عشان حاجة حصلت في الماضي لكنها لسه مستخدمة لحد دلوقتي. ال passive بقى بنستخدمه to be plus ed بنستخدمه مع المودal auxiliary verbs. يعني مثلا driving should be banned in city centers. The house is going to be knocked down. يبقى أنا هنا بعد to should بعد المودal auxiliary verbs زي should بنحط وراها to و to be وال ed form أو ال past participle form of the verb. should be banned, going to be knocked. يبقى أنا لازم أحط be أو to be زائد ال past participle form لما أكون بتكلم مع المودal auxiliary verbs. طيب استخدام ال passive إمتى؟ ال passive بستخدمه زي ما قلنا إنه لما يكون الأهم عندي أو ال stress بتاعي أو التركيز بتاعي على المفعول به على الأوبجكت أكتر منه على الفاعل. الجملة الأكتف اللي عندي شكسبير wrote هاملت. هاملت هنا كانت الأوبجكت، لما حطيتها في الباسيف خليت الأوبجكت ده حولته لسبجكت، رجعته بقيت فاعل هو الجملة. The passive is not another way of expressing the same sentence in the active. We choose the active or the passive depending on what we are more interested in. لو أنا عايزة أتكلم مين هو اللي أهم بالنسبة لي إن أنا أذكره ويكون التركيز عليه. Hamlet was written in the 1600. إحنا هنا we are more interested in Hamlet. أنا هنا اهتمامي هو بهاملت مش مين اللي كتبها. أنا بقول لك إن هاملت نفسها كتبت سنة 1600. لما في الجملة التانية أقول لك Shakespeare wrote comedies, histories and tragedies، أنا يهمني مين هنا؟ شكسبير نفسه، هو ده اللي أنا بتكلم عنه. في بعض الأفعال زي give, send, show, have
ليهم two objects a person and a thing. ليهم أحيانا بيكونوا شيئين. دايما لما تعطي شيء واحد بيعطي واحد بياخد، أو واحد بيعطي شيء، فبالتالي نفس الحكاية مع send ومع show مع have غالبا ما بيكون ليهم two objects. في الباسيف بنشوف ايه هو دايما البيرسون هو اللي بيكون السبجكت. ما ينفعش أبدأ بالشيء. يعني she gave me a book، دي الجملة الأساسية. يبقى مين اللي هيكون اللي هبدأ بيه أو هيكون الأوبجكت عندي، اللي هيكون السبجكت في جملة الباسيف اللي عندي؟ أكيد مش البوك. مش البوك was given to me. ممكن أقول I was given a book. دايما بنستخدم بيكون البيرسون مش السبجكت هو اللي بستخدمه. I was given the book. She was sent the information by post. You will be shown where to sit. كده خلصنا شرح للجرامر. تعالوا نشوف ازاي نحول من active للباسيف والعكس. بس كل المطلوب مننا هنا ان احنا نطلع الverbs ونشوف ازاي ممكن نعملها. Number 1 they make Rolls-Royce cars in Britain. طيب تعالوا هنا هنعمل ايه؟ هنعمل square كده على الverb في كل جملة. هنا they make Rolls-Royce cars in Britain. مطلوب مني هنا ان انا احولها لباسيف. يبقى Rolls-Royce cars make دي مالها في ال present simple. يبقى Rolls-Royce cars هتاخد am ولا is ولا are ولا was ولا were ولا has been ولا have been ولا will be. هتاخد ال present simple من verb to be اللي هو am أو is أو are. Rolls-Royce cars هتاخد are. حلو قوي. ناقص عندنا ال past participle form of make. make ال past participle form منها هتكون made. يبقى Rolls-Royce cars are made in Britain. طيب تعالوا نشوف الجملة اللي بعدها. هنحول من passive لactive. The Eiffel Tower is visited by over 5 million people every year. تعالوا نمسك الجملة دي ونشوف فين ال passive verb اللي عندي is visited. is ده في أي زمن؟ is في زمن ال present simple. والفعل الأصلي اللي عندي هو visit. تعالوا نحوله لأصله. يبقى 5 million people visit بس. رجعته لل present simple form بتاعته. 5 million people visit the Eiffel Tower every year. Now choose number 4. Number 3. Alexander Graham Bell invented the telephone in 1876. طيب ألكسندر جراهام بيل اخترع التليفون سنة 1876. اللي مطلوب مني ان انا هنا اعمل ايه؟ ان انا اشوف الverb الاول اللي هو invented عشان اطلع منه passive form. the telephone وهشوف the telephone. اول شيء هحط الverb to be على حسب زمن الجملة. هنا زمن الجملة invented ده ماله في الباست. يبقى the telephone هياخد يا اما was يا اما were. ده ياخد ايه؟ ياخد was. the telephone was ونحط invent ده في past participle form هيطلع invented برضو بالإيدي. يبقى the telephone was invented. أعتذر عن إن الكلام جاي مع بعضه. خليني أصغر الخط شوية. الكلام داخل على بعضه. was invented. طيب نشوف بعد كده number 4. Thieves 4 million pounds worth of diamonds from a store in London in 2010. طيب تعالوا هنا نشوف الجملة الباسيف فيها إيه؟ 40 million pounds worth of diamonds were stolen. were stolen. مطلوب مني هنا إنه من were stolen دي أطلع الزمن بتاع الفعل وأطلع الفعل وأرجعه لأصله. طب الزمن بتاع الفعل هنا اللي موجود عندي في البريزنت في verb to be. verb to be هنا بيقول where. يبقى الزمن عندي كان فين؟ في الماضي في الباست. طيب نحط verb stolen نرجعه لأصله اللي هو steal وبعدين نوديه على الباست هيكون stole. يبقى thieves stole 40 million worth of diamonds 40 million pounds worth of diamonds from a store in London in 2010. Number 5. A James Bond Aston Martin for 2.6 million pounds. الجملة الأصلية الجملة الباسيف اللي عندي هنا A James Bond Aston Martin has been sold. أول شيء أشوف has been أعرف إن أنا في present perfect. طيب present perfect والفعل اللي عندي الأصلي اللي هو sold. تعالوا نغيرها ونرجعها لأصلها هنا. تعالوا هنا نحط الزمن نحط sold في present perfect العادي من غير passive هيكون they have مش هتاخد has طبعا they have sold a James Bond Aston Martin. خليني أغير فونت أصغر شوية. A James Bond Aston Martin for 2.6 million pounds. Number 6. More than 2,000 people Mount Everest. طيب عايزين نشوف الجملة دي. Mount Everest has been climbed
by more than 2000 people has been climbed. أول شيء أنا شفت has been أعرف إن ده present perfect على طول. ال present perfect يبقى أنا هحول زمن الجملة اللي هو هحط الفعل بتاع الجملة climb ده في ال present perfect. يبقى more than 2000 people هتاخد has ولا have؟ هتاخد have. more than 2000 people have climbed. have climbed. برضه أصفر الخط. have climbed. Number seven, BMW will produce 200,000 mini cars next year. تعالوا نشوف will produce. ادي زمن الجملة الأصلي اللي عندي. will produce. عايزة أحوله للباسيف. هعمل إيه؟ أول شيء هشوف إن ده في الفيوتشر. الفيوتشر قلنا هنستخدم معاه إيه؟ will be. ادي تصريف verb to be. وبعدين produce مالها؟ produce اتحط في past participle form تبقى produced. بس كده بمنتهى البساطة. يبقى أنا عرفت من زمن الجملة إنها عندي في ال future فحولت verb to be للفيوتشر اللي هو will be. وبعدين حطيت الفعل اللي عندي في الجملة في past participle form فبقى produced. Number 8, Alexander Fleming penicillin. Was penicillin discovered by Alexander Fleming؟ الجملة دي فين؟ في الماضي في past simple. في past simple أهي كلمة was. ماشي. والفعل الأصلي اللي عندي في الجملة discovered. طيب was penicillin discovered by Alexander Fleming؟ طب في الماضي البسيط في past simple ببدأ السؤال بإيه؟ did Alexander Fleming وارجع الفعل الأصله discovered يبقى هيرجع discover. did Alexander Fleming discover penicillin؟ آخر جملة Bell didn't invent television. عايزين نعمل television وهحطها في ال past simple. الverb اللي عندي الأصلي موجود فين؟ didn't invent يعني في ال past simple. أحط verb to be في ال past simple هيكون was أو were. مع television هتاخد was. طب was بس احنا عايزين نحطها في النيجاتيف هتبقى wasn't. ونحط invent في ال past participle form هتكون invented. television wasn't invented by Bell. نشوف التمرين اللي بعد كده. هنختار ال correct word or words in each sentence على حسب. نشوف كده number 1. Where was ولا were these shoes made؟ بما ان هما these shoes يعني جمع فهتاخد where. Number 2. I was given this watch by ولا from my uncle. فكرة انه لما يكون حد هو اللي اداني الشيء او انا بكمل جملة في ال passive بنستخدم by ما بنستخدمش from. Someone has stolen ولا has been stolen my bag. بما ان هو اللي عمل الفعل يبقى الجملة دي active يبقى has stolen على طول. The news agent sells ولا is sold stamps. بما ان النيوز agent هو اللي بيبيع وليس بيتباع. هو اللي بيبيع يعني هو اللي بيقوم بالاكشن. يبقى انا ببقى بادئه هنا بالجمله active عاديه جدا يبقى هستخدم sells على طول. Number 5. British policemen don't carry ولا aren't carried guns. بما ان هم اللي بيقوموا بالاكشن هم اللي بيقوموا بالفعل نفسه فهنا they don't carry guns. جمله active عاديه جدا ما هياش passive. Number 6. All the tea was drank ولا drunk by 9 o'clock. بما ان الشاي مش هو اللي عمل الفعل. الشاي اتعمل فيه الفعل فبالتالي الشاي هنا يعتبر passive. فهنا الباسيف بتاعتي هيكون was drunk. was drank. All the tea was drank. لا هنا sorry. was تاخد drunk. was تاخد بعدها ال past participle form of the verb اللي هو drunk مش drank. الاختيار ما بين drank و drunk. was زي ما هي. Number 7. Have all the sandwiches eaten ولا been eaten. بما ان الجملة دي passive لانه الساندوتشات مش هي اللي اكلت نفسها اكيد في حد اكلها فبالتالي have all the sandwiches been eaten لان الجملة دي passive. بكده نكون خلصنا الجرامر وممكن نروح مع بعض على الفوكابلري. الفوكابلري عندنا في مجموعة من ال verbs وال nouns that go together وفي واحد من المجموعة اللي موجودة قدامنا ما ينفعش يدخل المجموعة. discover تيجي معاها the truth يكتشف الحقيقة أيوة تنفع. discover a cure يكتشف علاج أيوة تنفع. discover gold بمعنى يكتشف الذهب أيوة تنفع. discover DNA يكتشف ال DNA اللي هو الحمض النووي اللي موجود في جسم الإنسان أيوة تنفع. discover aspirin لا ما تنفعش. ليه ما ينفعش discover aspirin؟ لأن الأسبرين اخترعوه ولم يكتشفوه. يبقى الأسبرين was invented not discovered.
طيب tell a story. tell a story تنفع. tell a joke يقول نكتة تنفع. tell a lie يقول كذبة تنفع. tell the truth يقول الحقيقة تنفع. إنما hello ما تنفعش. hello تيجي مع say. بعدين عندنا lose weight بمعنى يفقد الوزن تنفع. lose the game بمعنى يخسر المباراة تنفع. lose the way يفقد طريقه أو يتوه تنفع. lose money يفقد المال كمان تنفع. أما lose the bus فما تنفعش، إنما اسمها miss the bus اللي هو يفوتوا الأتوبيس أو يفوتوا الباص. keep a diary يحتفظ بمدونة يومية، أيوة تنفع. keep a promise بمعنى يحتفظ بالوعد أو يعمل الوعد بتاعه، صح مظبوط. keep the peace بمعنى يحفظ السلام في مكان ما، أيوة تنفع. keep a secret بمعنى يحفظ سر، أيوة كمان تنفع. إنما idea ما تنفعش، إنما تيجي معاها come up with an idea يعني يجيله فكرة أو يكون جات له فكرة جديدة. make a phone call بمعنى يعمل مكالمة تليفون، تمام. make cars يصنع سيارات تنفع. make 1000 pounds يعمل 1000 جنيه استرليني تنفع. make a discovery يعمل اكتشاف تنفع. إنما homework تيجي معاها do ما تجيش معاها make. give a present يعطي هدية تنفع. give advice يعطي نصيحة تنفع. give information يعطي معلومات تنفع. give a lift يدي توصيلة حد يوصله من مكان لمكان كمان تنفع. إنما a complaint بمعنى شكوى اسمها بتيجي معاها make a complaint. carry an umbrella يحمل شمسية تنفع. carry passengers يحمل ركاب زي مثلا الأتوبيس اللي بيحمل الركاب أو الطائرة اللي بتحمل ركاب تنفع. carry a briefcase بيحمل شنطة مستندات تنفع. carry a gun يحمل مسدس كمان تنفع. إنما carry a watch ما تنفعش. أمال الواتش بالها بتتلبس wear a watch. آخر حاجة miss the ball بيفوتوا الكورة لو حد بيلعب مثلا مباراة وفاتته الكورة فما عرفش يشوطها كويس. miss school يعني فاتته المدرسة. miss the bus بمعنى يفوت الأتوبيس. و miss the family يفتقد العائلة. إنما the way بتيجي معاها lose the way بمعنى يفقد طريقه. طيب التمرين اللي عندنا هنا هنحط الverbs اللي موجودة، هيكون في شوية منهم تاخد do وفي شوية منهم تاخد go، ونكمل الجمل الصحيحة. نكمل الجمل بالإجابات الصحيحة. aspirin was، طبعا aspirin ما ينفعش معاها discover احنا قلنا، إنما aspirin was invented. يبقى aspirin أو الاختراع الشيء اللي بيخترع من لا شيء ما حدش بيكتشفه بيكون invented. Number 2 my homework very quickly then I went out. هنا عايزة أقول إن أنا عملت الhomework بتاعي. I did my homework very quickly. Number 3 this is my father's watch. دي ساعة أبي. He it every day until he died. كان بيرتديها كل يوم لحد ما مات. He wore الباست بتاع wear. He wore it every day until he died. Number 4 hello to your parents from me when you see them. قول لأهلك سلم لي على أهلك يعني لما تشوفهم. say hello. say hello for me to your parents from me when you see them. Number 5 are you the manager؟ هل أنت المدير؟ we would like to a complaint. عايزين نعمل شكوى. نعمل شكوى هنا اسمها make a complaint. Number 6 I was late for work because أنا كنت متأخر لأنه I missed the bus لأني أنا فاتني الأتوبيس. Number 7 I am no good at reading maps so we completely lost our way. أنا سيء جدا في قراءة المابس أو الخرائط علشان كده إحنا فقدنا الطريق أو تهنا. I have just had a really good idea. أنا جات لي فكرة ممتازة. Do you want to hear it؟ هل تحب أن تسمع؟ كده بنكون خلصنا جزء الفوكابولاري، وآخر جزئية في يونت 12 هي جزئية الريدنج، ونشوف مع بعض هما قطعتين. القطعة الأولى بتتكلم على the discovery of DNA أو اكتشاف ال DNA، والجزئية الثانية بتتكلم على اختراع جوجل. The discovery of DNA اكتشاف ال DNA. Did you know that a tiny piece of your hair gives us information about who you are related to, which career you could be successful in, any crimes you have committed, what illnesses you could get, how and when you could die.
هنا بيقول هل تعلم إنه جزء صغير جدا من شعرك ممكن يدينا معلومات عن مين أنت تقرب له، مين أنت تكون على علاقة بيه من ناحية القرابة. أي كارير أو أي وظيفة بتكون ناجح فيها أكتر، أي جرائم أنت ارتكبتيها أو أنت ارتكبتها، أي أمراض ممكن تجيلك، وإزاي كمان وإمتى ممكن تموت. بنشوف أول paragraph. This is possible thanks to the information in DNA or dioribonucleic acid. Your hair and every cell in your body contains your own unique DNA. It can tell you a lot about your family, health and personality. بيقول إنه ده طبعا الفضل يرجع فيه للDNA والمعلومات اللي بيوفرها لنا. بيقول إنه شعرك وكل خلية من جسمك بتحتوي على الDNA الخاص بيك، الفريد الخاص بيك. الDNA الخاص بيك ممكن يقول حاجات عن عيلتك، عن صحتك، وكمان عن شخصيتك. DNA was discovered by a German scientist Friedrich Miescher in 1869, but nobody realized its importance then. Other scientists thought it was too simple to contain the map of how we are made. In 1953, a group of British scientists at Cambridge University finally discovered the structure of DNA and how it worked. They were given the Nobel Prize for Medicine in 1962. بيقولوا إن DNA اكتشفه عالم ألماني اسمه فريدريك ميستر في سنة 1869، لكن ساعتها محدش اعترف بأهميته ولا حد اكتشف أهميته. بعض العلماء شافوا إنه يعني بسيط جدا، إنه لا يمكن يكون يحتوي على معلومات أو خريطة إحنا اتخلقنا إزاي. سنة 1953 مجموعة من العلماء في جامعة كامبريدج بدأوا فعلا يكتشفوا تركيبة DNA وإزاي بيشتغل، وحصلوا على جائزة نوبل في العلوم أو في الطب سنة 1962. Gradually, scientists learned to read more and more of the information in DNA. In 1986, for the first time, DNA testing was used by the police. Some DNA is usually left by a criminal at the place where the crime was committed. This can be matched with the DNA from the suspect. The test shows if the suspect is guilty. بالتدريج بدأ العلماء يبتدوا يتعلموا إزاي يقروا كتير من المعلومات اللي بيوفرها DNA. في 1986 بدأت لأول مرة البوليس أو الشرطة تستخدم DNA، لأنه ممكن بعض DNA يسيبوا المجرم في مكان الجريمة، يقدروا هم يقارنوها بالDNA بتاع المجرم، وساعتها يثبتوا التهمة عليه ويبقى فعلا المشتبه به يثبت إنه مذنب. In 1990, the Human Genome Project was begun. Scientists wanted to make a map of the 3 billion chemical letters in human DNA. Over 1,000 scientists all over the world worked on the project, and it took 10 years. With this information, it's possible that a cure for many diseases will be found in the future. But it also brings with it many questions. Do we want to be able to choose what our babies would look like, or pick the best person for a job with DNA tests? هنا بنقول إن في 1990 بدأ مشروع الهيومن جينوم أو الجين الإنساني، والعلماء حاولوا يعملوا خريطة بال3 بليون حرف كيميائي اللي موجودين في DNA. أكثر من 1000 عالم من كل العالم اشتغلوا على المشروع ده، أخذ منهم حوالي 10 سنوات. بالمعلومات اللي طلعوا بيها بالمشروع ده دلوقتي بقى من المحتمل أو من الممكن إن احنا نلاقي علاج لكتير من الأمراض اللي هنلاقيها في المستقبل. بس زي ما الموضوع ده بيدينا معلومات وبيدينا information، كمان بيرفع لنا شوية أسئلة كتير. هل احنا نحب نختار أطفالنا يكون شكلهم إيه، أو نختار واحد لوظيفة ما بناء على تحاليل DNA بتاعته؟ كده خلصنا الريدنج الأولى، ونشوف الريدنج الثانية بنتكلم على the invention of Google. How many common English words were invented by Shakespeare? How long did it take people to find the answer to this question 15 years ago? And now you can Google it and find the answer immediately. السؤال اللي ممكن نطرحه ونشوف كم
سنة أو كام من الوقت ممكن ياخد الناس إن هم يجاوبوا عليه، إن هو مثلا سؤال زي كام كلمة في اللغة الإنجليزية دخلهم شكسبير على اللغة الإنجليزية. السؤال ده من 15 سنة فاتت، إزاي كان ممكن نلاقي الإجابة بتاعته؟ كانت ممكن تاخد مننا وقت قد إيه؟ دلوقتي الفرق ما بين دلوقتي وزمان إنه دلوقتي ممكن نلاقي عليها الإجابة عن طريق استخدام محرك البحث جوجل، وعلى طول هنلاقي الإجابة. Google is the most popular internet search engine in the world. It was invented by two students, Larry Page and Sergey Brin. They met in 1995 when they were both studying computer science at Stanford University, USA. They were also fans of the science fiction TV program Star Trek, and they loved the spaceship computer. They dreamed of producing something that could also answer any question in seconds. بنقول إن جوجل يعتبر دلوقتي أشهر وأكثر شهرة، أكثر محرك بحث مشهور في العالم، واللي اخترعوه طالبين، طالب اسمه لاري بيج والتاني اسمه سيرجي برين. اتقابلوا هما الاثنين سنة 95، والاثنين كانوا بيدرسوا كمبيوتر ساينس أو علوم الكمبيوتر في جامعة ستانفورد في الولايات المتحدة. الاثنين كمان كانوا من المهتمين أو من المتابعين لبرنامج تلفزيوني شهير أو مسلسل تلفزيوني شهير اسمه ستار تريك، وكانوا معجبين جدا بالسبيس شيب كمبيوتر. كان في كمبيوتر سفينة فضاء كمبيوتر، كانوا بيحلموا إن هم يطلعوا أو يخلقوا شيء أو يخترعوا شيء يجاوب على أي سؤال في ثواني. Internet search engines at the time were slow and gave many websites that weren't useful. In January 1996, Page and Brin decided to make a better and faster search engine. They thought the results should be based on the popularity of each website. The most popular ones have the highest number of web links to other websites. في الوقت ده لما بدأوا هم يبتدوا يخترعوا أو يبتدوا يحلموا بالفكرة دي، كان في محركات بحث كتير، لكن كلها كانت بطيئة وكانت دايما بتدي ويب سايتس ما كانتش مفيدة. سنة 1996 في يناير، بيج وبرين بدأوا يقرروا إن هم يعملوا شيء أسرع وأحسن في البحث. قرروا إن هم النتائج اللي تطلع عندهم تطلع مترتبة على حسب البوبولاريتي أو الشهرة بتاعتها ولكل ويب سايت، وأكتر حاجة مشهورة وأكتر حاجة ليها سمعة أكبر بتكون ليها أكبر عدد من الويب لينكس أو من الروابط. Nobody would give them money for their project, so they used their credit cards and bought as much computer memory as possible. They also borrowed money from family and friends. Then, in 1998, they were given a check for $100,000 and they started their own company. Their first office was in a friend's garage. The company name Google comes from mathematics. A Google is a very high number, 1 followed by 100 zeros. ما كانش في حد عايز يديهم أي فلوس لمشروعهم، فبالتالي استخدموا بطاقات الائتمان بتاعتهم واشتروا بيها ذاكرة كمبيوتر على قد ما قدروا. كمان استلفوا فلوس من العيلة ومن الأصدقاء، لكن في سنة 1998 حد أعطاهم شيك $100,000، وساعتها بدأوا الشركة بتاعتهم. أول مكتب كان عندهم كان في جراج واحد صاحبهم. اسم الشركة جوجل بيجي من الرياضيات، والكلمة جوجل ده أو الرقم جوجل هو رقم عبارة عن واحد بعديه 100 zeros، 100 زيرو، فهو رقم عالي جدا. The Google search engine was soon used by thousands of people worldwide because it was fast, easy, and accurate. By 2002, it was the biggest search engine on the internet. Now, more questions have been answered by Google than any other internet service, from sport to science, from travel to technology. Google hopes that in the future, all the world's information will be put on the internet so that everybody can find everything. بنقول إنه محرك البحث جوجل ساعتها بدأ يستخدمه آلاف الناس حوالين العالم لأنه سهل، سريع، وكمان دقيق. سنة 2002 أصبح جوجل أو search engine أكبر وأهم search engine أو محرك بحث في العالم في الإنترنت. دلوقتي في أسئلة كتيرة بتتجاوب عليها عن طريق جوجل،
وأكتر من أي إنترنت سيرفيس تانية أو أي خدمة إنترنت تانية، من العلوم للرياضة، من السفر للتكنولوجيا، كل شيء بيجاوب عليه عند جوجل. جوجل كمان بيدور أو بيأمل في المستقبل إن كل المعلومات اللي في الدنيا تكون موجودة على الإنترنت علشان كل الناس تقدر توصل لكل المعلومات. كده بنكون خلصنا قطعة الريدنج في يونت 11، وكده فاضل يونت واحدة أخيرة، يونت 12 لمنهج إلكا 1 و 2، ونشوف بعض المحاضرة اللي جاية إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.